سويت لكم أطيب كليشة وأنجح كليشة بمقادير متوفرة بكل بيت، والطعم كلش طيب. تعالوا وياكم نسويها. هنا عندي 6 أكواب من الطحين، ضفت عليهم 3 ملاعق من الشكر، ظرف 1 من الفانيلا وظرف 1 من البيكنج باودر. وبعد هنا راح أضيف ملعقة من الملح كلش صغيرة، وملعقة حبة البركة، وملعقة حبة حلوة. تقدرون بديل لحبة حلوة تضيفون هيل. وبعدها خلطت المواد. نفس الكوب اللي قست بيه الطحين أقيس بيه الدهن، كوب من الدهن على 6 أكواب من الطحين. هنا أجنتهم وصار عندي هذا القوام. بعدها آخذ كوب من الحليب وأضيفه بالتدريج، أشوف ايش قد ياخذ عندي حليب. أخذ كوب 1 حليب، وهنا بديت أشكل بيهم. شكلت الوردة بهالشكل هذا، وبعدها هنا أخليها بالصينية وأدهن الوجه ببيض وحليب. وبعدها هنا عندي هاي الطبقة الثانية راح أكملهم، وهنا الطبقة الثالثة. انتو شنو اللي يعجبكم سووه. وبنات حبايب، معلومة صغيرة، شغل الفرن من فوق تستوي عندكم من فوق، وبعدين شغل الفرن من جوا حتى لا تخرب عندكم النار. شو علينا وعليكم بألف